أعوذ بالله من الشيطان الغوي الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. طيبوا مجلسنا بذكر الحبيب محمد وآل محمد. اللهم صل وسلم على محمد وآل محمد. كان الكلام في الليلة الماضية حول الواجبات الأربعة التي يجب أن يلتزم بها الإنسان بعد أن يخلي قلبه من المعاصي أو يخلي باطنه من المعاصي ويحليه بالطاعة. يتوجب عليه أمور لانكشاف بصيرته وإشراق نور فؤاده على بقية مشاعره حسب ما وضحنا من أول يوم في العشرة إلى ليلة البارحة. بعد أن يدرك الإنسان ويقدر ويحترم اتصاله بأهل البيت عليهم السلام وأنه متصل بهم، هذا بحد ذاته رادع له عن كل أجلكم الله رذيلة وعن كل سيئة، لأن السيئة خلقت من أعدائهم، أما هم فخلق منهم كل الحسنات والخيرات. فإذا أدرك ذلك نزه نفسه بقدر استطاعته عن المعاصي وواظب بقدر استطاعته على الطاعات واجبها مستحبها إلى آخره. بعد ذلك بعد أن يبدأ ويسلك في مسلك الطاعة ويترك المعصية يتبقى عليه بعد أمر وهو الواجبات الأربعة أو الشروط الأربعة لظهور أثر الإشراقات، لأن الفؤاد علم، النفس علم، الروح علم، العقل علم، كل هذه المشاعر المحسوسة هي فيها علوم وهي متصرفة في البدن. وذكرت مثال النفس في حين نزعتها إلى الشهوة فإنها تستخدم البدن لتغذية هذه الرغبة، كذلك العقل يستخدم البدن، كذلك الفؤاد، بشرط التصفي، بشرط النقاوة، بشرط كشف الموانع. يبدأ كشف الموانع بالطاعة وترك المعصية، ثم الالتزام بالشروط الآتية هم أربعة. أمس أو ليلة البارحة ذكرت الصمت، قلت ليس الصمت هو إطباق الشفتين، وإن كان الصمت بمعنى إطباق الشفتين رتبة مراتب الصمت الظاهرية، ولكن المفترض أن يكون الصمت الظاهري دليل حكمة للصمت الداخلي الباطني، كما قلت لكم ناس مسكرين حلوقهم بس أحسن لا يحكي عشاق، من يحكي بلي عم خلي مسكر حلق أحسن. لازم الصمت الظاهري يكون ناتجا وأثرا للصمت الباطني. صمت في العقل، صمت سكوت يعني ساكت لا يتجاوب ولا يتكلم إلا مع ما يرد عن آل محمد صلى الله عليه وسلم. الفؤاد كذلك، الروح كذلك، النفس الميالة لا تميل إلا إليها، بعد لا تعطيها فرصة تميل إلى غيرها. الصمت مهم، لا تسمع إلا من نطق عنهم أو من نطق بما يرضيهم. الإمام شو يقول؟ أحد الأئمة المعصومين عليهم السلام يقول من أصغى إلى ناطق فقد عبده. خطير جدا الاستماع، تسمع أي أحد لا يتكلم عنهم قال الصادق قال البقر على رأسه، غير ما نريد.
أو يكون فيه رضاهم، قول فيه رضا محمد، فيه حكمة، فيه خير، فيه طاعة، فيه منفعة، فيه بر، فيه رشد، نقبل. غيرهم لا تسمع أبدا، لأن كثرة الجدال تفسد اليقين. من لم يأخذ معارفه من القرآن، يقول أمير المؤمنين نفسي فداك أبو الحسن، يقول من لم يعرف معارفه من القرآن لم يتنكب الفتن. لازم يناطق عن القرآن، يناطق من القرآن فتنة بلوى شبهة. بس أهل البيت ما عندهم شبهة ولا ظن ولا ريب ولا شك. زين، هذا الشرط الأول. طبعا أنا باختصار، وإلا الصمت لحالي نقدر نقعد فيه شهر بالراحة عادي. صمت الجوارح، صمت الجوانح، صمت المشاعر، صمت الطرف، كل شيء. الواجب الثاني يسمونه التفكر. كذلك يبين الله الآيات لكم لعلكم تتفكرون. التفكر أي نوع من التفكر؟ التفكر بالعقل الفطري الذي لم يكتسب مهارات وضعية من صنع البشر وحواجز وضعها البشر. هنا دقائق معدودة نعلق على هذا. أولا، ما هو التفكر؟ التفكر هو التأمل في المتفكر فيه والتمثيل بينه وبين غيره، يعني موازنة. كل يرى صغيرة كبيرة، عمود، جماد، نبات، حيوان، نملة، أي شيء ذرة يكون محل تفكر من أجل إدراك قدرة الله فيه. باختصار، التفكر هذا أيضا يكون في المشاعر والشعور، يكون في الفؤاد، يكون في العقل، يكون في الناس، يكون في الروح. وفي أنفسكم أفلا تبصرون. النفس إذا تفكر وتتفكر، ويجب أن تفكر، لا تخليها بس شغلتها ساعة إلى الشهوات. عمل تفكيرها، سيطر عليها أنت، لا تجعلها مسيطرة. روضها أنت، لا تجعلها، لا تكون طائعا لها. هذا النفس تتفكر. هذه واحد. بعد، أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها، يعني أرواحهم، يعني بواطنهم. القلب باطن الإنسان. الفؤاد يفكر ويرى ويفهم، ما كذب الفؤاد ما رأى. أفلا يعقلون، يشغلون عقلهم. إذا التفكر في حد ذاته ليس مناطا بجزء من الإنسان، بل هو منوط بكل المشاعر. وكل مشعر أنت تفكر به يظهر لك علم غير الذي يظهر لك في حال تفكرك بمشعر آخر. ما تدركه بعقلك إذا تفكرت بالفؤاد تجد أرقى وأعلى. هذا علم يدرس الآن. اكتشفوا أن هناك خوارق عقلية عند البشر فوق العقل، تفاكير فوق العقل، تفكيرات فوق العقل، سلوك فكري أقوى من سلوك العقل وأكثر خلقا منه، خارق جدا، ينفذ إلى بواطن الأشياء وجواهرها ويقع على الحقائق ما فوق العقل يسمونه. القرآن واحد بيقول ما كذب الفؤاد ما رأى. الفؤاد هو زين. كل مشعر فيه علم. التفكر بحد ذاته علم. يقول أمير المؤمنين سلام الله عليه: لا علم كالتفكر. بالمناسبة قرابة 16,000 كلمة قصيرة لأمير المؤمنين، لو قرأها واحد وحفظها يصير حكيم. لا علم كالتفكر. أعمل تفكيرك، لا تعطل تفكيرك، لكن في خط مستقيم متصل به. انطلق من حيث، اجعلهم هم القاعدة لك دائما، اجعلهم هم الميزان لك. لا تزن أيها البعيد ما يأتي لأهل البيت على عقلك المكتسب. عقلك المكتسب أنت أكسبته مهارات من واقع الناس، ما بنيت على القرآن، ما تعلمت عند المعصوم. فإذا أعملته حسب إرادة المعصوم بحسب ما يريد تصبح عالما. سئلت أم أبي ذر عن عبادتي فقالت: كان أكثر عبادتي أنه ينتهي ناحية عن الناس يتفكر. تفكر
مفتاح العلم، يعني الموازنة، يعني التدبر، يعني التأني في فهم المطالب وعرضها على القرآن الكريم، والانطلاق من أهل البيت والنهاية إلى أهل البيت. هذا التفكر ما الفائدة منه؟ إتقان التفكير، يصير عندك ملكة متقنة في التفكير، بعد أدواتك الفكرية تصير مستقيمة، ذات وزن ثقيل، ميزانك يصير راجع في الفكر. يقول أمير المؤمنين: من أعمل فكره في علمين أتقنه وفهم منه ما لم يكن يفهم. ممكن تصل إلى نقاط جديدة ما وصلت لها من قبل أنت ولا غيرك. سلام الله. زين، هذا التفكير شو يسوي في البدن؟ يظهر أثر على البدن، يتغير نموك، يتغير نشاطك، يتغير قوتك، تتغير. البدن يؤدي الوظيفة المرادة منه. يقول أمير المؤمنين سلام الله عليك يا أبا الحسن، عجيب نقاط أمير الكلام، يقول: من أكثر التفكر، حاشاكم أجلكم الله، من أكثر التفكر في المعصية وقع فيها. بس فكر في المعصية تروح. ايش معنى هالكلام؟ معناه من لم يفكر في المعصية لا يقع فيها، ومن فكر في الطاعة وقع فيها. أريد أصلي، أريد أقوم، أريد أسوي المستحبات، اجعل همك هذا. فإذا كان همك هذا وأعملت فكرك فيه، قادك شعورك، قاد هذا البدن إلى الطاعات وإلى الأعمال الخيرة، ولم يكن فعل الخير عليه ثقيلا. ثم أرقى درجات التفكر اللي يقول عنه أمير المؤمنين: أفضل العبادة التفكر في الله وفي قدرته. في الله يعني أسماء وصفات وأفعاله، في قدرته يعني في محمد وآل محمد. اللهم صل وسلم على محمد. من لم يشغل باطنه إلا بأهل البيت، وإذا أنا أشغل روحي بمعصية أروح لها قطعا، إذا أشغل روحي بأهل البيت بروح لهم، أصير أداة من أدواتهم، أصير محل لظهور آثارهم، أصير محل لإشراق أشعة أنوارهم، محط رعاية أصير. كما أن هناك رعاية من الإمام لمجموع الشيعة، هناك رعاية لكل فرد من الشيعة. لا تفكر نفسك مهدول، عليك رقابة، عليك حساب، عليك واحد يراك يسددك يحفظك كرامة للولاية التي في كل جزء منك. خلاصة الكلام أن التفكر يكون على أسس فطرية وفق كلام أهل البيت، وأن لا يجهل نفسه بالتفكير فيما يكون متضادا مع إرادتهم وحكمتهم صلوات الله عليه، حتى يظهر فيه أثر نوره الموجود فيه من أهل البيت صلى الله عليه وسلم. لا يرى إلا المعصوم، ولا يسمع إلا المعصوم، ولا يقف إلا عند كلامه، ولا يتعمق إلا في ألفاظه. كلمة واحدة منا تجعله يراجع كل مشاعره وكل شعوراته وكل حواسه ومداركه. أباه مما استرجعته. هذا اللي تفكيره يشبه تفكير النبي، لأن أشبه الناس خلقا وخلقا ومنطقا، مو بس في بدنهم، لا في كل شيء، في كل شيء يشبهنا، في كل شيء. قلبه يشبه القلب، وتفكيره يشبه التفكير، وفهمه يشبه الفهم. قربه من الحسين يشبه قرب النبي من الله، ولذلك قال: دعوه فإنه ممسوس في ذات الله. شبيه رسول الله في كل حالاته الأكبر. قال: هتف بي هاتف يقول: إن القوم يسيرون والملائكة تسير أمامهم. قال: أبا أولسنا على الحق. هذا السؤال مو إنكار ولا استنكار ولا استفهام، هذا تقرير. قال الحسين مجيبا له بالرضا والقبول: بلى والذي إليه مآب العباد. يعني بلى والذي يعني وحق الذي إليه مآب العباد، أن كلامك صحيح وظنك صحيح وتفكيرك صحيح، وأنت لا تفكر إلا بواقع ما نحن فيه، أنت شعاع من أشعتي وناطق عنه. في بعض الزيارات: وأشهد أنك من أهل البيت الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا.
إلى مقام مشابه لطهارة المعصومين، مشابه لمرادة المعصومين، مشابه لكلماتهم. هذا الشبه العظيم دليل عظمة راقية، دليل درجة جدا عالية من أكبر سلام الله عليه. يقول بعض المؤرخين، يقولون حميد بن مسلم أو بعض النساء الحسين: رأيناه لما برز الأكبر قد رفع لحيته إلى السماء وصار يركض خلفه ويهرول حتى سقط الحسين سلام الله. ولد يا جماعة. فكان في حملته قبل الأخيرة: وأسألكم الدعاء. الله يحفظ كل مجالس الحسين، الله يعودنا على الدمع وعلى العورة بالأمان، ولا يعود على عدوان الزهرة والحسين.